كان يا مكان، كان في راجل اسمه جحا، معروف بدهشته وبساطته. وكان عنده دجاجة صغيرة بيحبها جدا. كل يوم الصبح كانت بتبيض له بيضة دهب واحدة بس، كل يوم. بس كانت مفرحاه وموفياه. وفي يوم جحا قاعد يعد البيض ويفكر، وقال لنفسه: يعني كل يوم بيضة؟ طب ما افتح بطن الدجاجة واطلع كل الدهب مرة واحدة. ومسك المسكينة وفتح بطنها يدور، دور على بيض، لقى فراغ، لا دهب ولا بيضة ولا حتى دجاجة. وقف جحا مصدوم وقعد على الأرض حزين. وبعد ما هداه عقله بص حوالينه وقال: اللي بيستعجل النتيجة ممكن يخسر كل حاجة في السكة. ومن يومها بطل جحا الطمع، وبقى يقول: الدنيا مش سباق، كل حاجة بتيجي في وقتها بتكون أحلى وأبقى. جحا علمنا حاجة مهمة، وانت كمان اتعلم. اضغط اشتراك وفعل الجرس، وخلينا نكمل مع بعض رحلتنا في عالم القصص والعبر.